اصدقائي صباح الخير. اللي كيشوف هذا الفيديو في الصباح صباح الخير، اللي كيشوفوه في المساء مساء الخير، اللي كيشوفوه بالليل bonne nuit. المهم الاخوان غنوريكم ها الباليزه راه مازال ما حطيتها. اللي شاف استراليا في ال trip اللي كنت غادي نمشي لمصر ما صدقش ما مشيتش باقي. علاش؟ حيت طراو بزاف ديال المشاكل. غنخلي لكم الانستغرام ادخلوا لي تشوفوا الفيديو ديال مصر. ثانيا كنت درت لكم فيديو شرحت لكم بزاف اش طرا في هاد يومين ولا 3 ايام ديال الطريق لمصر. المهم طراو بزاف ديال الحوايج، ولكن ملي مشيت بغيت نهز carte mémoire لقيتها تلاحت. هانتوما كما كتشوفوا يلا شريت carte mémoire جديدة هي باش كنصور لكم هذا ال vlog. غنمشي لواحد المدينة كتعتبر بحال قلتي المالديف ديال المغرب. غنمشيو دابا لتما. المهم نجمع دابا حوايجي، الصراحة ما نجمع والو، نزيدها شي حوايج على هاد الباليزه هادي ونمشيو نشدو الطريق ان شاء الله بحول الله غدا ونتلاقاو في المطار. يلا اصدقائي اللهم لك الحمد، دوزنا كاع les étapes، passeport كلشي، باقي لي واحد l'étape اخرى ولكن غالبا غندوزها حيت passeport مغربي غادي للمغرب ما عندكش مشكل. هذا ال vlog هذا الاخوان حجه وزيارة. الزيارة هي غنزور مدينة الداخلة لاول مرة غنزورها، واحد المدينة اللي واعرة ديال بصح. ثانيا حجه هي غنشوفوا بعض العقارات تما، حيت بزاف ديال الناس مؤخرا ولاو intéressés بمدينة الداخلة. غنمشي حتى الموقع عين المكان وغنجيب لكم معلومات، غتشوفوا داكشي كامل في هذا ال vlog ان شاء الله بحول الله. رشيد كاين ما يدار في الداخلة، كاينين des bons plans في ياك. الداخلة في l'immobilier. صافي نوريهم ان شاء الله. الوجهة الاساسية في هذا 2025 هي الداخلة. الداخلة. كلشي كي investir. بحال قلتي المالديف ديال المغرب. غنمشيو نشوفوا داكشي بعينينا. راه غير ما جيتش وقلت لكم بلي راه خصني ضروري ندوز هاد الخطوة هادي عاد نصور، ولكن انا ديما زربان. ها انتم الاخوان كنت بين دوز هي ترجعني قالت لي هادي ما عندكش الحق باش تديها معاك، خص تصيفطها. هذا قالت لي تسنى الا جاب الله الناس كثار في الطيارة راه ما عليك عاد تخلصها ولا شوف اش دير ليها. المشاكل وحق الله الا المشاكل لا فن لا فن. على سلامتك قدام. الحمد لله. حاليا دابا officiel غنمشيو لمدينة الدخلة. يلا ان شاء الله هادشي الا ما خرجوناش. لا لا صعب صعب. بالمناسبة دابا راه كاينين رحلات مباشرة من باريس للداخله مباشرة، كاينين لندن، جميع المدن الاوروبية تقدر دابا تشد الطيارة direct للداخله. على السلامة. الله يسلمك، مرحبا بنا عندكم في مدينة الداخلة. Au revoir. Merci. سير رشيد، سير رشيد. الله الداخلة واش كاين؟ على سلامتنا. الله يلفتك الله. الله والجو بعدا زوين، الجو والله الا واعر، ما كاين لا حرارة لا والو، والداخله راه معروفة بالرياح. مرحبا بكم في مطار الداخلة الدولي، اكبر مطار في المغرب. ارزاك غن ارزاك. السلام بخير، مرحبا. واش كتسناني ياك؟ نشوف. رشيد ومعنا. اييه والله الا سميتي هذه بالله. اشوف اشوف كاين والله الا كاين. صافي الله يحفظك. اول مرة يتسناني شي واحد في المطار في خبارك. والله يحفظك، شكرا الله يكبر بك. شوف باين هاد الايام تندوزوهم واعرين في الداخلة. تحية خاصة لكنوز وكنوز. بسم الله. عندنا شي نص ساعة حقا ياك؟ 30 كيلومتر ما كاملاش. الا كان الطريق خاوية راه ما كاملاش. اول ملاحظة ليا دابا هنا في الداخلة الاخوان كما كتشوفوا هانتوما الاشغال، اللهم بارك، غادي الله يبارك. باش تعرفوا هذه المدينة هذه عندها واحد المستقبل اللي كبير ياك الحاج؟ راه قال لي كيديروا اكبر مرسى هنا. شنو مازال؟ مرسى كاين تصفية ديال الماء. اييه مركز ديال التصفية ديال الماء من اكبر واحد في افريقيا ولا ما عرفت العالم كاع. افريقيا. في افريقيا ياك. جوج بروجيات راه يرجعوا مدينة اللهم بارك راه لفن. انتم الاصدقاء واحد القضية هنا في الجنوب المازوت راه رخيص بالمقارنة. اكادير الفوق، لا مش اكادير الفوق، العيون الفوق حقا. المهم ما عرفت من فين. بشحال اللترو؟ 8 68. و l'essence 10 10 راه واه رخيصة صاحبي. هادشي شحال هادي؟ ماشي 8 دراهم. امود هذا مسكين اللهم بارك. 8 دراهم والله رشيد. سلام والله الا مشي قرعينا. راه المعيشة رخيصة، المازوت رخيص. اش بيدي مازال؟ انا جاي. السلام عليكم كنوز. اللهم بارك. شو واحد المنظر كيدير السير على الله. الله الله الله. واركب اركب. ولف الصواب ولف الصواب. بغيت نسد الباب. Non non c'est bon. Tu prends pas ta bouteille. زعما بغيت نبين ليه بلي ما مسوقش الماء. Ah oui زعما On va la prendre, on va la prendre. Parce que lui, il fait la star. Ça va كلشي مزيان هو داك بخير الله يحفظك. صافي نخليهم يوكم ما مولفش هاد الشيء عباد الله ما مولفوش. عرفت الاصدقاء والله الا تصدمت من كثرة هاد l'hôtel واعر. عرفتي كي داير؟ عرفتي كي داير؟ باش نوريه لكم من البعد. شتي كي داير الديكور ديالو؟ ها هو la piscine، شتي البحر كي داير زرق، فيه بزاف ديال les activités. غنديروا les activités راه ان شاء الله. ضروري. ضروري. هانتوما الاستقبال شتي كي داير، واحد الجمل الا جيتو راه هو اللي استقبلكم. نمشيو دابا ندخلو نشوفوا ال chambre كي دايرة. هانتوما دابا غنكتشفوا مجموعين la chambre. انا عندي 42، هادي 43، ها هي 42. بسم الله بسم الله بسم الله. اي. هادشي كيبان واعر، وحق الله الا كيبان واعر. بسم الله. ها ديما سبقوا الرجل اليمنيه. ها او لا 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 لا، واش بقى ال chambre ديالي بوحدي ياك؟ ويلي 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 ويلي. شوف الاخوان، شوف تبارك الله، شوف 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 شوف. اجي شوفوا الطواليت، حاشاكم ماشي. هادشي راه في مدينة الداخله. شوف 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 شوف، تبارك الله. فين هو الضو ديال هنا؟ ما يهمش. peignoir ديالك نعم سيدي، الماريو ديالك نعم لالا. ها انتم شوف، هاي ال chambre simple، ناضيه، نقيه، designée. نمشيو دابا نقصيو ان شاء الله، يلا. صباح الخير. المهم شبعنا نعاس ديال بصح، bien sûr تكون ناعس بحال هاد البلاصة هذا الاخوان، راه بالتاكيد غتكون شبعان نعاس ال calme، ما كاين اللي يصدعك، ما كاين اللي يدير والو. ما عليناش. دابا الاخوان غنمشيو نديرو اول activité. دابا هنا عندنا بزاف ديال les activités في هاد المدينة ديال الرائعه. اول حاجة غنبداو بها هي ال quad. اي activité درتها ادخلوا غير لتحت، راه تلقاو ال lien ديال ديك الشركة اللي تقدروا ديروها معاهم. هانتوما شوفوا المنظر الخلاب. شو دابا نديروا ال quad، من بعد غنديروا المهم بزاف ديال الحوايج. هانتوما الاصدقاء، دابا هانتوما حنا لداخل ديال لوطيل، تقدروا ديروا هاد ال activité هادي. عطا الله الخير، عطا الله les quads. هانتوما السلام عليكم. نعم، فين هو مول ال quad؟ المعلم، السلام عليكم. هاني كلشي مزيان بخير، الله يحفظك. شي حاجة كتكسيري؟ كلشي كيكسير. باش جاي باش داير؟ كلشي كيكسير، كلشي باش داير. بسم الله. اللهم هذه هي l'atelier ياك؟ اللهم ويلي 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 اللبسه. من غير هذا الشيء كاين واحد المفاجاه. شنو هي؟ غنمشيو les dunes blanches ياك؟ dune؟ la dune blanche. La dune blanche. اييه. En plus de ça غنمشيو لذاك العين نعومو فيه. اش هو كتقول بال quad؟ ولكن العين راه ماشي فيها شي. إيه، فيها غير الشاشة. ها صافي. ديك اللي بدا. Mon ami, pourquoi tu fais ça؟ Ça va؟ Tranquille؟ Tu viens d'où؟ Côte d'Ivoire. Oh, Didier Drogba. Didier Drogba. Yaya Touré. Ah, à cause de nous, vous gagnez. La CAN. بصح ما باغيش يبان. كيفاش ما باش يبان هذا السيجار؟ ضروري ضروري ان شاء الله المرة الجاية. غير سالته باغي يسلت. ياك. كاع ملي توصل تماك هذاك الشورت عوم به ودخل ضرب كسوه، ضرب كسوه واجي بها لوطيل عادي. Non, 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 j'aime pas ça, j'aime pas ça. Non, non, c'est pas c'est mon travail. Il faut aider les clients. Non, non, c'est S'il te plaît. Oui, c'est pas un problème. Moi, j'aime pas les gens. Oui, je comprends, mais c'est moi aussi, c'est mon travail. Voilà, Vous, c'est voilà, pas vous c'est gentil. fatiguer. Voilà, c'est gentil. Oui, mais quand il y a un client, il faut l'aider à Bien sûr, bien Et pas comme ça, les clients, ils vont Bien sûr. Il y a des clients, mais moi, oui. Regarde, je suis bien. Quelqu'un il est vieux, quelqu'un tu peux l'aider. Oui. Mais les gens comme ça, laisse-le C'est vrai. débrouiller, débrouiller. Je vais aller. Hein؟ إيه؟ إيه؟ Hakim Ziyech. فرانيري. Oui, faire avant. Ça avant. سير. Accélérateur. يسحب لي واش هكا؟ ماشي هكا. Ça, non, c'est avec Ça marche arrière et une Non, vitesse. ça marche pas, c'est automatique. Automatique صافي. Voilà, accélérateur. صافي سير. Accélérateur. Là, il démarre. Démarrer. Ouais. هانتوما دابا راه وصلنا ل dune blanche كما كتشوفوا، هما ال touristes عطا الله بخير. هانتوما ولكن الصراحة بال quad كتجي حسان، فهمتي، كتعيش واحد ال expérience حسان. خصنا دابا نطلعوا مع الجبل ياك، ياك كيبان المنظر. يلا يسنفتا، هضر معاه قول لي سكته. سكته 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 سكت. ولكن علاش تسمات بهاد السمية هادي la dune blanche؟ حيت بيضا زعما؟ حيت بيضاء وكتبقى هنا في وسط الماء ما كتمشي، فهمتي، كتبقى بوحديتها هنايا، فهمتي، كتبقى بوحديتها عليها الماء. واو. اش كيرجع كتبان بحال شي جزيرة. هانتوما دابا يلاه سالينا la dune blanche، la dune blanche عقلوا عليها. غنمشيو la source، la source فيها ديال العين. ضروري واحد la source حتى هي خطيرة ومفقوده، راه قليل اللي كيجي ليها. نعومو تما تيقولوا لك بلي راه داك الماء ديالها نافع ياك. على سبيل شي حاجة. ديال la peau اييه، ما كيديروش داك الغيس. لا لا ما كيديرها. صافي امشيو ندوشو تما ونوريها لكم. يلا يلا طريق سلامه يسلفتا. هاي شوفوا معايا الصحراء ديالنا شحال واعره. شوف اللهم بارك، واحد المنظر خطير. شوف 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 شوف، اللهم بارك. دابا نهبطوا مع هاد الهبطه هادي، يا ربي تسلم سلم. بسم الله. يلا تكربعت. دابا وصلنا واحد ال chantier مسرحه واحد شوية ياك، وما كاين ها ال vitesse دابا الاخوان 10 vitesses. عيشوا معنا المغامرات. بسم الله. يا حي يا قيوم برحمتك نستعين. هذه هي هذيك العين دابا فاش ندوشو تيقولوا بلي راه الماء ديالها جد جد طبيعي. غنمشيو نشوفوها. ها هي هذه. هانتوما الاخوان بسم الله توكلنا على الله. فين دابا هاد العين؟ واش كاين شي واد ولا شي حاجة؟ طالع منه الماء. واش كاين بعيد؟ ايوا كاين هنا، كيخرج الماء هنا. واش ب 15 درهم؟ ريحه الكبريت. ياه ياه والله الا ريحه بحال سيدي حرازم هذاك. واش كاين؟ هانتوما هذا هو الماء ديال وسخون والله الا سخون فيه واحد الريحة بشكل ماشي الشريب ياك. والله الا فيه واحد الريحة بشكل بالله. واش هذا هو الكبريت؟ اييه غريب اصاحبي. هكا واحد هكا او ديروا لي الراس باش ينبت لي الشعر. لا غادي غادي هكا هكا. هذا ما تخلصوش هذا. ويا رشيد القلب غير شوية غير شوية. السياحة الداخلية يا رشيد. هكا هو هاك يطلع غير. Mon ami واش هذا هو اللي شاد ال projet؟ فين جابوه؟ واش كاين هادشي اصاحبي؟ Vraiment vrai. 15 15. Tu travailles ici. L'eau, il est bien. Oui, c'est bon. Médicaments. Oui, C'est quoi les il contient quoi? C'est ça guérit les boutons, quoi. Ça fait des قال لك كيحيد الحبوب والبطونات ديال الموتور. بحال هادو. Voilà. Tu travailles pour qui? Il y a le bouton, il est en ville, il est à Dakar. الداخلة. Il est à Dakar. اش عبيدي هو Propriétaire? Non, نسول اصاحبي. خليه ولا صاحبي. مغربي وفي المغرب je demande frère. انت هاد رشيد عزيز عليه المغرب حتى لواحد الدرجة راكب علينا صاحبي حنا اللي حاكمينها. دابا انت مع من خدام؟ خلاص Travaille avec qui? قال لك مول الشيك كان في الداخلة. C'est quoi? C'est un Marocain? C'est un Oui, c'est un Marocain. Marocain. Parce qu'on sait jamais, tu vois. Oui, c'est un Marocain. Voilà, le Maroc reste Marocain. Mon ami انا 15 درهم دير لي حساب 30 درهم. Ça veut dire quoi? معلم. Tu viens d'où? Tu viens d'où? Oh, tu viens d'où? Niger. Niger. Oui. Niger. Maroc. Mon ami. Oui, c'est là. ديروا السلام. كاين. صح يا رشيد. رشيد حيد لي تما، حيد لي تما، حيد لي تما، حيد تما. واحد الاحساس. Attention، يا سلام، هاد العين سميتها عين اسماء. اللي جا لهنا ضروري خص يديرها. mon ami، طق لي الروبيني. ايوا، سمح لينا برزطنا، غندفعوهم تما، غنهزوهم، كون هاني. يا خويا، mon ami، واو واو واو. Lavage. سير mon ami، سير mon ami، سير mon ami. هذه هي الدخلة المغربيه، مرحبا بكم. الاحساس ديالك؟ ويا سلام الدرجي وصحت اسماء. بارك. اللهم لك الحمد، سالات l'expérience. المهم ها هي الشركه، الا بغيتو تجيو حتى نتوما ديروها عندهم. واحد التوره خطيرة ديال بصح. كما قلت لكم، كتمشيو لشي بلايص مستحيل توصلوهم بالرجل ولا بالطوموبيل، كتمشيو بال quad. Patron، تحياتي، شكرا جزيلا. مرحبا بك. المرة الجاية نرجع للداخله نديرها عندك عاوتاني. مرحبا بك. الله يحفظك. مرحبا بكم، مرحبا بكم. يلا، شكرا جزيلا. وتجي حتى الداخلة وما تضربش les huîtres راه impossible. الداخلة الاخوان كتعتبر بين البلايص اللي كتصدر les huîtres في العالم كامل، ماشي غير المغرب. وسبحان الله، هاد الوقيته هادي راه ديال les huîtres. جينا لهاد البلاصة هادي الاخوان، كما كتشوفوا هاد البحر هذا كامل عبارة عن مزرعة ديال les huîtres. شتوها؟ غنمشي دابا نسول مول الشيء الا جاب الله بيدير معنا المزيان باش ندخل للاخر ونصورهم لكم تحت الماء. يلا بسم الله. انتم الاخوان، شتي هاد الكحوليه هادي، هادو هما les huîtres. انتم واحد البحر، اللهم بارك. كاين واحد المطعم هنا خطير ديال بصح سميتو طلحة طلحة مير. راه ما اشهر ما هو اللي غير عجبتني البلاصة ما يوكا مار طلحة مار طلحة مار. دابا هذيك كتسمى مزرعة. مزرعة ديال les huîtres. المزرعة السعيدة ديال les huîtres. هانتوما الاصدقاء، قال لهم انت دابا راه ما تقدش تعوم، ولكن لححت عليه باش ندخل. كاين واحد المزرعة قريبه هنا، غنخليها غير بحال هكا بلا ما نحيد الحوايج ديالي. راه ديك الكاميرا، بسم الله. قال لي هنا راه كيزلق. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، بسم الله. وعندي الزرار الاخوان، GoPro كتصور تحت الماء. اذا انتم هاد اللقطة هادي بتشوفوها مباشره. بسم الله، يلا سير وطل GoPro ادخلي. صورته تحت الماء، ما عرفت واش تشد ولا لا. الا تشد راه مزيان. نحاول ندخل، والله تندخل بالله حيت كاع حوايجي. بسم الله، اي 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 اي، أب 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 أب، الماء البارد. بسم الله، غنحاول ندخل نهز شي وحده وندوقها على المباشر. هادو الاخوان، هادو هما les huîtres. بسم الله، هاد القضية راه صورت مع مول المحل هو الاول، فهمتي. انا هز les huîtres من البحر، ها هما شوف، اللهم بارك. هادي اللي كتسمى من المزرعة لفمك direct. اي اول مرة في حياتي ندوق les huîtres fraîches. هاي شوف، هادي دابا نمشيو ندوقها ان شاء الله. الله، كتحس بالبروتين والترشيد خارج من هاد les huîtres. كتجرح شتي هادو كيتربوا فيهم les huîtres ياك؟ لا ماشي les huîtres، بوزروق. ها هما شوهم هادو فاش كاين هذا ياك؟ ايه، ال tuyau الشبكه. Mon ami، bon courage، merci، bon courage les gars، bon courage. هاد les huîtres يلاه حليناها كما كتشوفوا. دابا دقتي هذيك اللي شريتي، دابا دوق هذيك اللي جبتي انت باش نشوفوا واش مزيانه ولا لا. صحتكم. كلنا كي جات. كاينه. والله الا فريش. كاينه مع المعنى. كتصردها ييه. بحال غطستي في شي موجه وضرباتك. يا سلام يا سلام. يلا سير هضر. قلت يلا لي عندك هضر. قناه. السلام عليكم. يلا سير قول شي حاجه، هضر مع الكاميرا. السلام عليكم دراري. شنو نقول؟ شبه الجزيرة باغي نقول العربية داخله. هانتوما الاخوان، هذا راه معروف هنا، جا في هذه البلاصة الرائعة. هنا هو بحال قلتي الوسط ديال الداخله، فهمتي؟ الوسط. صباح الخير. اليوم الثالث هنا في مدينة الداخله. L'expérience اللي غنديروا اليوم ان شاء الله واحد l'expérience خطيرة ديال بصح، غتعجبكم، ضروري غتعجبكم. غنمشيو ندخلوا بال bateau لشي جزر هنا في الداخله صغار، ما يمكنش ليك تدخل ليهم بالطوموبيل، واخا كيرجع الماء كيبقاو بعاد على الداخله. غنمشيو ندخلوا لهم ان شاء الله بال bateau ونكتشفوهم، ياك ما كاين تما شي حاجة غريبة ولا شي حاجه. ولا عجبتكم هاد l'expérience ما تنساوش حتى نتوما ديروها الا جيتوا لمدينة الداخله. مشينا يسنفتا. هانتوما الاخوان، بداية الرحلة ان شاء الله بحول الله. ال bateau ها هو، يلا بسم الله. واحد الجو هنا خطير الصراحه، راه الداخلة كيكون فيها الريح اكثر من هكا. تلاقينا مع شوية calme. بسم الله. السلام عليكم والرئيس، الله يحفظك. اليوم ما شاء الله مالك فوتا لاس بالماس. بسم الله. واجري الوجهة الاخوان هي هذيك، شتوها هاد الجزيرة اللي كتشوفوا دابا قدامنا سميتها جزيرة التنين. غنمشيو لها ان شاء الله ونمشيو نكتشفوها، ياك ما فيها شي حاجه، شي تنين ولا شي عجب. هانتوما هاد الجزيرة راه قربنا ليها. الي بينا وهذا هو هذاك. ويا سلام موت هو هذاك. هانتوما الاصدقاء بلاصينا هنا ال bateau. غنمشيو دابا لهاد الجبل هذا راه معروف هذا، شنو نجربو فيه الدورة راه اللي جابنا فيه. رجعنا عاوتاني لهاد البلاصة هادي راه كنا البارح فيها بال quad. انا اش بغيت دابا الماء يكون هنا، فهمتي؟ كاين واحد الفيديو راه مشهور عالميا، كيجيو بالجرة في الجبل هذا، كيجيو كيطيحوا في الماء، ولكن للاسف جينا عاوتاني لقينا البحر راجع. لا هذا مرة اخرى ان شاء الله ونعاودوها. نمشيو دابا حنا ال bateau راه بلاصينا هنا. نمشيو دابا واحد الجزيرة سميتها الدراكو. واش هادي هي الدراكو ياك؟ هانتوما الاخوان هذه هي الدراكو. شتي الشكل ديالها راه دايرة بحال شي dragon، سبحان الله. هو الراس ديالو هنا، شتوه ها هو داير بحال الا متكي ناعس. هذه هي جزيرة ال dragon. شوف الاخوان سبحان الله الشكل ديالها كي داير، راه ما جاوش سموها بهذا الاسم. الصراحة راه في الاول كانت تبان لي في البعيد، ولا جاب ال dragon لهاد الجزيرة هذه. شوف ها هو وجهه، الا دققتو مزيان راه يبان لكم. انا على ما اعتقد اول يوتيوبر مغربي غيكتشف لكم جزيرة وسط جزيرة الداخلة سميتها ال dragon، جزيرة ال dragon. هذه راه impossible توصلها بالطوموبيل ولا شي حاجة، ضروري خصك ال bateau كيجيبك لهنا. شوف بسم الله، لحد الان راه ما كاين والو، عادي جدا جزيرة. هانتوما كما كيبان لكم هاد الجزيرة الاخوان فيها 20 قطار، فيها 2 كيلومتر هكا، لا فيها كيلومتر هكا و200 متر هكا، يعني 20 قطار، وكتبعد على الداخلة 25 كيلومتر. تقدروا تجيو بها ب les agences تما، ال bateau كيجيبكم حتى لهنايا. واحد النقطة مهمة الإخوان، هانتوما كما كتشوفوا الناس اللي كيلوحوا الزبل، غتلوحوا في الداخلة راه يوصل غيتلاح هنا. شتي دابا هاد القرعة هادي تلقى عندها شي علم الله شحال ديال السنين هنا، غتبقى بحال هكا ما غاديش تفرتت. لهذا ردوا البال، هادي راه كتسمى سيئة جارية باش تعرفوا. شوف سبحان الله راه لا علاقة، جزيرة وحدة، ولكن شو هنا كي داير؟ هنا سبحان الله نقي زوين زرق. شو هنا كي داير؟ هنا كاين واحد شوية ديال الطحاليب وخضر، وكاينين شي ناس كما كتشوفوهم هكا لهيه. الصراحة ما عرفتش كيديروا، غنمشي نشوفوا عندهم ونشوفوا التقلقيله. واش كتصيدوا؟ دود دود. دود ديال البحر. هانتوما اللهم بارك. واش هذا كيتباع؟ كيتباع الكيلو حقا ليه؟ اييه. شحال كيدير الكيلو؟ كيدير 800. 800 ريال؟ 40 درهم. ايه تبارك الله عليك. وباش تجمع دابا كيلو ديال هذا شحال خصك ديال الوقت؟ ولا تبقى واحد كاين نهار تضرب 7 8 حتى 10 كيلو بهاد النوبة. تبارك الله في النهار. 7 8 6 حتى 10 كيلو بهاد النوبة في النهار. تبارك الله. وكي تجبدها ورينا كي تجبدها. كدير بحال هكا. سبحان الله. كاينه تما ياك؟ طيب. كاين بلاصة اللي تلقى فيها جوج هذا. شتي بعدا جينا برزقنا ياك؟ لا لا لا. هانتوما الاصدقاء نحاولوا دابا نطلعوا للقمه ديال هذه الجزيرة هذه ونشوفوا المنظر من الفوقي. هاد القضية ما عرفت واش الطبيعة اللي دارتها ولا الناس. هانتوما داير داكشي بحال الدروج، شفتوا كيسهلوا لك تطلع للفوق. هانتوما شوف، 1 2، بسم الله. واو يا سلام. هانتوما هذه هي القمه. والله سيدي لا واعرة هاد المدينة بالله. شوف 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 شوف، يا سلام. ويلي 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 على المنظر. المعلم الله يعطيك الخير، الله يعاونك، شكرا، الله يحفظك. المهم الاصدقاء، دازوا واحد l'expérience اللي خطيرة ديال بصح. سالينا هاد l'expérience، نمشيو l'expérience اخرى يسيفتا. بعد ما وريتكم واحد شوية ديال الجمالية ديال هذه المدينه، راه واحد شويه، راه باقي الخير. دابا الناس اللي غيستثمروا تبعوا معايا هاد الفقرات اللي جايين. دابا غنمشيو ان شاء الله، كاينين بزاف ديال les projets غنوريهم لكم وغتاخذوا بزاف ديال المعلومات، وغنخلي لكم كاع les contacts ديال الناس اللي تقدروا تواصلوا معاهم يعطوكم معلومات اكثر. اصدقائي، دابا عاد وصلت للعين المكان هنا فين كاين البيرو. شركة كنوز راه معروفة لا تعرف. جينا عندهم دابا البيرو كما كتشوفوا، غنوريكم في الطابلو دغيا دغيا. ها انتم كما كتشوفوا، كاينين الفيلات، كاينين الاراضي، وكاينين حتى des appartements في شي مواقع خطيره. ولكن انا الاخوان بحال هادشي ديال التصوير ما بغيتش نوريكم، انا بغيت نمشي لعين المكان ونوريكم الاراضي ونوريكم les appartements ونوريكم حتى les villas اللي عندهم، OK، مع كاع التفاصيل اللي غتحتاجوها. يلا. المهم كنظن انه معاد déjà شرح لكم كلشي. كنوز راه عندهم vraiment des bons plans هنايا في الداخله، هما اللي حاكمينها. ندخلوا عند معاد، راه كتشرح ليه السيدة plan وما فيه الداخل. ماشي مشكل، ولكن مقادين. كاين قد كاين غير في الفيلا ديالنا اللي فرشيه. الاراضي حتى هما ما كيكونوش هما فيهم témoin، الاراضي كتكون عادية، الارض عادية. وجده هذه باقي فيها les travaux، هذه كتشوف جهة البحر، هذه كتشوف جهة الفطر. دابا الاصدقاء شفنا الفيلات ولكن غير في التصاور. دابا غنشوفوهم في الواقع. دابا نمشيو للواقع. الواقع والمواقع. ها حتى هي هذه. الواقع والتصاور، نشوف واش كاين شي فرق ولا لا. يلا مشيو، بسم الله على بركة الله. اول حاجة غنبداو بها هي الفيلا. ها انتم، اللهم بارك. هذا مالك رشيد؟ انا راه حفظ الله، انا راه مازال ما دخلت. شوف شوف شوف، اللهم الشغم مغرب صاحبي. يا ربي ترزقنا يا رب. بغيتي تشرب شي حاجه؟ كوزينه à l'américaine، تبارك الله. بلاتي نجيب واحد الدورة خفيفة ظريفه. بسم الله، طواليت حاشاكم. الزليج المغربي قدام واحد. اللهم بارك. ما شاء الله. شوف، نخليكم نتوما حتى تجيو تشوفوا les détails، انا نوريكم دغيا. هانتوما، بسم الله. انا غالبا اوه تبارك الله، شحال ديال les chambres؟ ها بعدا وحده، تبارك الله. شوف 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 شوف، اللهم بارك. هي ال chambre ديال les parents، ديال الاباء. الطواليت الثانية حاشاكم، حسبوا معايا، راه شفنا الطواليت لهيه. هنا الله اعلم اش فيه. هنا كاين، ما عرفت والله ما عرفت اش كاين هنا. انا راه كاين المراح، تبارك الله. اش من المراح هادي؟ راه دار. بسم الله. ها انتم دابا الجرده، هادي الجرده ياك؟ واو ما شاء الله. شوف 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 شوف، انتم الجريدة كي دايرة. تخيل رشيد كنضربوا لنا شي كويس ديال اتاي. دابا نطلعوا للفوق ياك؟ باقي الفوق. بسم الله. كما قلت لكم هذه غير الفيلا، غنوريكم باقي l'appartement ونوريكم حتى الاراضي. ما شاء الله. شوف شوف شوف، واو. اخبارك دابا هاد ال chambre رشيد قد l'appartement فاش عايش دابا انا، تبارك الله. اجي، عرفت اش كيسميوها هذه في باريس؟ F5. ايه ممكن. ها انتم ال toilettes، ال dressing ديالك، ال chambre ديالك، تقدر دير كلشي هنا، ما تخرج كاع، فهمتي؟ تسد عليك الباب تقضي غرض. ها انتم شوف، السلام عليكم. انتم المنظر من هنا على البحر، عندك المنظر على البحر، الفيلات الاخرين الجيران ديالكم. ها انتم عاوتاني تبارك الله، كاين عاوتاني شي chambre هنا على ما اعتقد. ها انتم chambre اخرى عاوتاني، dressing، ال toilettes، وعاوتاني عندكم منظر خطير على البحر. اجي كاع ندخلوا، بسم الله. ها انتم شوف، اللهم بارك. عرفتي هنا في المستقبل كي غيكون اللي ربي يرزقو باش ياخذ هاد الفيلا بصحتك. دابا هاد الجهة هادي اليسار طلع على البحر، وهاد الجهة عبارة عن بالكون. ها انتم كما كتشوفوا دار اخرى، هادي ماشي بالكون، هنا تقدر دير فيه شي شوايه، شي باربيكيو، شي حاجة بحال هكا. ها انتم وهنا عاوتاني كتطلع على البحر. وهذا هو l'exemple ديال الفيلا. دابا غنمشيو، كاينين فيلات اخرين ها انتم تقريبا راه عندهم نفس ال design. ها انتم عطا الله الخير، هادو يلاه كيتبناو، هادو déjà تبناو، هادو كاملين اللي في هاد الصف راه تبناو. هادشي خطير واعر. ها انتم الاصدقاء، بعد ما درت واكتشفت بلي راه هادشي في الحقيقة احسن من التصاور. والله الا احسن ديال بصح. قسما بالله الا احسن. شفتوا ال finition كي دايرة، وما تخافش ما تخبى، راه انت هو مول الشيء. انا ما كاين انت في الفيديو راه ما كاين والو. سي رشيد، اعطيني نبذه على سميتو الاثمنه. كونوز راه عندهم تسهيلات في الاثمنه، هذه اول حاجة ياك. ثاني حاجة هما la valeur sûre، la garantie، كيفاش كيضمنوا لك شي حاجة راه كتشد السويرات النهار كيعطيك la date اللي كيعطيوك، ماشي ما كاينش، ما كاينش داك التخربيق. ثالث حاجة هذه résidence privée، les villas بوحدهم isolées، عندهم plage privée ديالهم، عندهم ال restaurant ديالهم. بلاتي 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 بلاتي، كيفاش plage privée؟ اذا الا شريت فيلا يكون عندي بلاج؟ عندك la plage privatisée غير ديال la résidence، عندك ال restaurant، عندك حتى les bungalows تما. هكاك. Centre ville à deux pas، قريب لهنايا. ثمن 285 مليون، ما غاديش تلقاها في اكادير ولا في مراكش، هنا vraiment مازال accessible. هادشي حاليا، ولكن عقلوا عليها من هنا واحد عامين، اش من عامين، عام ونص، عامين maximum، هاد الفيلا غادي توصل 500 مليون، حيت قريبه للبحر صاحبي، البحر قريب من هنا. Vraiment très bonne affaire، surtout الناس اللي باغيين ينفيستيو وكيديروا التسهيلات، زعما تقدر تفيرسي واحد l'acompte في الاول وتبقى تخلصهم. كتنقصهم بشوية بشوية تتكمل. دابا نمشيو نشوفوا l'appartement، ياك؟ نمشيو نشوفوا les appartements والاراضي، حتى هما c'est intéressant. بالنسبة للناس اللي باغيين يشروا ارض، راه رخيصة هنايا عند كنوز، ويمكن لك انك تبني عمارة انت والدراري صحابك. المهم تجمعوا الفليسات، تشريو ارض. انفيستيو. عماره. اهم حاجة عندي الصراحه، نكذب عليك، انا ما قدتش على الفيلا. كاينين الناس غيقدوا على الفيلا. لا، احسن حاجة. l'appartement. l'appartement غنمشيو مشات. غنمشيو نشوفوا. يسنفتا. ودابا حاليا كاينين في البلاصة اللي فيها الاراضي، ياك؟ الاراضي فين تقدر تبني دار كبيرة ولا عمارة ولا اي حاجة تجاريه. كيفاش زعما تجاري؟ تجاري يعني تقدر تطلع دار كبيرة وبالكراجات ديالها. هذوك الديور الكبار. ها انتم الموقع فين كاين، اللهم قدام بارك. البحر في الجهة الاخرى. البحر هنا، وكاينين حتى هادو، ياك؟ اه، كاينين حتى هادو déjà، تقريبا هادو déjà تفيناو. ما فيهم والو. هادو جداد، هادو اللي قرب للبحر، هادو قرب للمطار. وعطينا خويا الثمن. في نظري انا، اللي بغى investir، هادو ال top. علاش؟ 33 مليون، بقعة تجارية 91 mètres carrés، كتشوف البحر، يعني تطلع فيها les appartements ودير فيها Airbnb، ولتحت الكراج تبيع شنو ولا شي حاجه. زيد لهادي. نفس الشيء تقريبا، غير هادو قرب للمطار، ولكن انا كنفضل هادو صراحه. هادو حتى هما فينين، ياك؟ قلتي فينين. فينين، فيهم déjà الضو واللعيبات. هادو راه مازال خدامين، انت مازال ما داروش البوطوات. اللهم بارك. واخيرا وليس اخيرا، الموقع ديال les appartements اللي غيكونوا ان شاء الله بحول الله. بلاتي بعدا نقول لهم الموقع فين كاين. الموقع الاخوان، انتم كما كتشوفوا دابا مورا هاد الجرده هادي راه كاينه المحطة ديال الكيران، ياك؟ اه، حدا المحطة ديال الكيران. محطة ديال الكيران. ثانيا كاينين مدارس خاصة كما كتشوفوا في وسط المدينة ديال الداخله، كاع المرافق العمومية راه كاينين. قول لنا السي رشيد المعلومات بحال الثمن. ابتداء من 62 عندك appartement واعره، حدا المدارس، حدا كلشي، كاين كلشي هنا، كاينين الجوامع، كاين كلشي، وجريده و la gare حداك. vraiment ثمن مناسب ديال بصح، moyen standing، ماشي داكشي ديال ال bas de gamme social. في كل سفيره كتجي واحد اللحظة اللي ما كنحملهاش، المغادره. الصراحة دوزنا شي ايامات هنا واعرين هنا في الدخله. كنصحكم تجيو ليها تزوروها، الناس ديالها واعرين، زوينين، حلوه. ثانيا كاينين بزاف ديال الحوايج اللي تكتشفوا، expérience ات اللي دوزو ناضين واعرين، لهذا جربوها وردوا عليا. نتمنى يعجبكم ال vlog.